وكل هذا تشوفوه ب 10,000 دينار. هلا حبايب، اكثر متابعيني حبوا العروض اللي سويتها على كافيه بروكس. اليوم سويت لكم عرض جديد، تعالوا وياي. واكثر شيء جميل بهذا الكافيه بمكان خاص للعوائل، مثل ما تشوفون تقدرون تنزلون حلويات، كيك، عصائر، كرزات، مع الفواكه، بكتب تقدرون تقرون، مكتبه حلوة والمكان مكيف ومكان هادئ كلش يصلح للقراءه، فانصحكم تجون هنا. ما شاء الله الكافيه كلش كبير ومرتب، مطل على شارع حي النقيب يصير مقابل الجسر. اذا احكي لكم على المنيو مالتهم، اسعاره كلش مناسبة، عندهم مشروبات باردة وعندهم مشروبات ساخنه، عندهم حلويات وفواكه وعندهم قهوة وعندهم ايضا ايس كريم. الكافيه كله مكيف ما شاء الله، وبيه اكثر من ست شاشات. وهسه راح احكي لكم على العرض: نرجيلتين خشب، بطلين ماي، ماعونين كرزات، ماعون شيبس وماعون كريب، كل هاي الهوسه ب 10,000 دينار بس. طبعا هذا العرض راح يكون مده اسبوع من تاريخ نشر الفيديو. كافيه بروكس عنوانهم كربلاء حي النقيب، الطابق الفوق محلات الصيرفه تكون جوه، مجاور جسر فاطمة الزهراء. ان شاء الله عجبكم العرض، لا تنسوا اللايك واشتراك. تحياتي.